نحن التطوع والتطوع دربنا، للخير تأخذنا له الأشواق. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحب أرحب بكل الناس اللي بتحضر المحاضرة. طبعا زي ما بحب أبدأ كلامي في كل مرة، الناس اللي بتشوف المحاضرات لأول مرة لازم تتابع الكورس كامل، والناس اللي ما عندهاش خلفية تماما عن ال PHP لازم تتابع ال PHP Essential Course. ده الكورس هذه مادته كان يعتبر التولز اللي بنستخدمها في ال PHP. نبدأ إن شاء الله المحاضرة بتاعتنا على طول النهاردة. ده كان آخر أبديت للإيديت سبجكت بتاعنا، احنا كنا عاملينه آخر مرة. الناس تبص كويس. تمام. هنبدأ نعمل، احنا كنا عملنا edit subject، خلاص احنا بنعمل edit subject للسبجكتس بتاعتنا، بنعمل edit للسبجكتس بتاعتنا من على one page redirect هنا. فهنعمل زي ما كنا متعودين احنا بنعمل في ال double time and for our last time for doing errors، يعني لما كنا بنcheck the errors كنا بنعمل ايه؟ كنا بنعمل redirect files. كنا بنعمله ازاي نبدأ هنا كده. كنا بنعمله كده، بنقول if it came empty، احنا عارفين اللي came empty. if it's not empty yes. ونتكلم عن errors. تمام. so if it's not empty so كنا بنعمل redirect. تمام. redirect to، وكنا عملنا refer redirect to في الفانكشنز بتاعتنا، وبنكتب على طول البيج اللي احنا عايزين نعملها لها redirect، واحنا new underscore subject dot php دي البيج بتاعتنا. تمام. يبقى قلنا ايه if it's not empty وبس argument ليها errors، فهنعمل redirect to a new subject. يبقى احنا لكن احنا النهارده بنعمل single page submission، فهنعمل الكلام ده بطريقة متغيرة. فاحنا هنقول if is empty if it came empty so we will perform the update. يعني هنقول if it came empty if the errors came empty so perform update. طيب يبقى هناخد كل ده نبيستها هنا كده. تمام. يبقى if it came empty the errors will perform the update، والupdates بتاعتنا اللي احنا كنا عملناها المرة اللي فاتت ID menu name position visible that's the subjects.
طيب دي بس عشان الناس ما تبقاش مش عارفة ايه دي هنقول ان هي end في set دي the end of the set push then submit يبقى هي دي ايوه copy and paste end of the brackets دي نهاية ال end بتاعت دي أو دي ال end بتاعت ال post submit دي بدايتها من هنا ونهايتها هنا بس عشان الناس تبقى عارفة احنا ماشيين ازاي تمام عشان الناس ما تبقاش confused. So if errors are empty, so do one thing, else so no errors. That's the errors occurred. عشان نبقى نرجع لها مرة تانية. So if it came empty, do something else, do something else. طيب in order to perform the update لازم newrite the SQL query. So the update command هنعمل query and it equals to update subjects set تمام then menu name and it equals to طبعا لازم نحطهم من single quotes brackets and it's menu name yes تمام and the last of the single quotes and with position and equals to عشان position is an integer so مش هنحطه inside quotes مش هنحطه في single quotes بس with the brackets and I'm talking about position yes and then visible that equals to also it's an integer so we're talking about visible yes وفي النهاية لازم نقول له where ID are equals to the ID yes تمام كده احنا عندنا الابديت ستيتمنت عايزين بقى نكسكيوت الابديتس زي ما كنا بنعمل طبعا احنا عارفين احنا بنكسكيوت ازاي عارفين نفس الطريقة بنكتب the results yes and it equals to
MySQL underscore yes MySQL underscore query. طبعا بنباس ده arguments اللي هي query yes and connection yes. طيب بس الطريقة بقى اللي بنتست فيها if the task succeeded or not هتبقى مختلفة. يعني هنعمل ايه if a new MySQL command اللي هو MySQL underscore affected rows yes MySQL affected rows. طبعا انت كده هتخمن هو بيعمل ايه. في parentheses ده هيقول لنا كم many rows are affected. تمام and it equals to 1. يبقى عارفين if its answer is 1 يبقى succeed. else so it fails. تمام يبقى هي كده if it succeed يبقى هينزل وهي input the form and succeed. طيب الناس تسيف الكلام دون الناس تسيف الفايل كده لغاية هنا وتروح على الويدجت كورب على البراوزر وتروح تتست الكلام ده. فالناس تعمل كده. طبعا انا مش هتست الكلام ده، أنا لسه ما عنديش الداتابيز لسه ما عملتهاش، فمش هوري الناس عملي او براكتيكلي ايه اللي بيحصل في الداتابيز، لكن هقدر اجايدك ان انت او انا عارف كويس ايه اللي هيحصل. فانت روح على الويدجت كورب and try to update it. يعني دوس على about widget corp تمام وجوه السبجكت نيم بتاعك مثلا هتلاقي about widget corp. شيل مثلا حرف ال P اللي هو آخر حرف في كورب تمام وحاول تعمل edit subject تمام. اللي هتلاقيه يعني مع الصفحة هتريلود هتلاقي إن ال P لسه زي ما هي subject name وهتلاقي جواها about widget corp مفيش أي حاجة متغيرة. لكن لما هتبص على الشمال كده في المنيو بتاعتك هتلاقي ان about widget corp البي بتاعتها اختفت. طب ايه اللي حصل؟ حاول تريلود بيت مثلا او تدوس على about widget corp هتلاقي حتى البي كمان من هنا اختفت، بس البي من المنيو بتاعتك اختفت. طب هو ايه اللي بيحصل بقى؟ فاحنا هنبص هنا كده عندنا في البيج بتاعتنا هنا في الايديت سبجكت بتاعتنا هنلاقي ان احنا عملنا ايه؟ ان هو بيبول this information from database. هنلاقي ان احنا عندنا ال find selected page قبل الابديت، بس احنا مش عايزين كده. احنا ممكن نشيل ده ونحطه هنا فوق الهيدر. يبقى
اي perform هيحصل يبقى هيجي وهيupdate وهيسبميت to the database and then هيفند the selected page ويطلعها لك refresh. So that was the error. So تمام. هنعمل ايه بقى؟ هنرجع تاني بقى على البراوزر بتاعنا. روح مثلا على products بقى دلوقتي. تمام. بعدين شيل اس مثلا وغير بقى، يعني حاول تغير في السبجكتس بتاعتك. شيل البي، شيل الاس مثلا من about widget corp، شيل البي من about widget corp، شيل اس من products مثلا. هتلاقي ان هو بيابديت السبجكت بتاعك. يعني دلوقتي خلاص بقى الموضوع متاح ان انت تغير اللي انت عايز تعمل له edit في السبجكت بتاعك، هتلاقيه بيتغير. تمام. حاول دلوقتي مثلا تغير position and visibility. تمام. يعني مثلا on about widget corp خليه مثلا position 2 وخلي visible no. تمام. يبقى كده هتابديت السبجكت، ولما تيجي تابديت هتدوس edit subject. تمام. هيرجعك هيقول لك لا ان البوزيشن بتاعك is number 1 and it's visible. تمام. يبقى السبمشنز if it didn't happen يبقى كده هيديك error. تمام. طيب الايرور عندنا هنا ايه؟ المشكلة عندنا هنا ان احنا عندنا visible is assigned to radio buttons. دي المشكلة عندنا ان إيه؟ visible يعني السبميت بتسبميت the error if it's 0 or 1، لكن هنا عندنا بتشيك if it's empty. ف... تمام. يعني لما تيجي تسبميت 0 هتشوف test if it's set which it is and whether it's not it's empty. لكن empty is overreaching يبقى هيconsider 0 empty. يبقى كده عندنا كذا اختيارات. ممكن اخلي visible is not a required field، or ممكن اعمل other side of test بدل empty، او ممكن اخلي التست is not reach not overreach. يعني هنحط another condition هنا كده وهنقول and if it's and if it's not is numeric is underscore numeric. Yes, numeric is not numeric. تمام. يبقى كده هو هيتست if it's not numeric. تمام. لكن لو حبينا نغيرها مثلا وخلينا بدل is numeric if it's integer فهيفيد لان هو لسه مفيش integers it's only numeric. So if it's not numeric وهنحط نفس برضو البوست بتاع field name بعدين نقفل هنا parentheses. تمام. يبقى if it's empty and if it's not numeric and if it's not zero. تمام.
يلا سيف ده كده وروح على الفايرفوكس. بعد كده حاول تغير البوزيشن او الفيزيبل سوري الفيزيبيليتي بتاعت مثلا about widget corp. let's see يعني غير visibility خليها no and then edit the subject. هتلاقي هتلاقي ان الفيزيبيليتي بتتغير، وهتلاقي ان الفيزيبيليتي بقت no فعلا. رجعها يس هتلاقيها بقت يس فعلا، وهو ده اللي احنا عايزينه. يبقى يبقى كده عندنا visibility بتاعتنا already activated and working on the edit subject. تمام. طيب واحنا بنعمل single page submission سوري، يبقى هنا بدل ما نعمل redirect على success او failed او errors according، ممكن نستخدم حاجة اسمها simple messaging technique to set values in a message technique to perform messages. اوكي، ده اللي احنا هنعمله دلوقتي. هنعمل ازاي لو هنباس ازاي المسجز دي. هنعمل variable اول حاجة تحت success هنا كده، هنقول ان احنا عندنا variable اسمه message and it equals to، نعمل double quotes، هنقول the subject was successfully updated. تمام. بعد كده هنpass that message تحت الفورم كده، ننزل تحت كده عند الفورم، هنقول له نفتح بقى PHP. ماشي، هنقول له if not empty. yes if it's not empty نتكلم عن message. yes تمام. يبقى if it's not empty so I'm sorry if it's not empty the p tag and with class equals to message. Message will be inside the double quotes but we're already inside the double quotes, so we will skip it with the backslash. تمام، احنا عارفين بنعمل ازاي الكلام ده already.
and then let's see, double quotes, and it's concatenated with message. Yes, and concatenated again with the end of the p tag. Okay. تمام. يبقى if message is not empty, so we see if the message is empty, if it's came empty, so echo the message وحطيناها class عشان so that we can style the message. طيب ممكن نروح دلوقتي على البراوزر بتاعنا ونشوف ايه اللي حصل فيه، نسيب الكلام ده وبعد كده تروح على البراوزر and then try to يعني نروح مثلا على about widget corp وشيل مثلا في ال editing subject أو في ال subject name خليه about widget C بعد الcorp and then press edit subject. هتلاقي إن هو بيقول لك the subject was successfully updated, so we can pass messages. okay. طيب دلوقتي ممكن كمان نتست الكلام ده if it's failed. so if it's failed نعمل نفس الكلام message and we will see the message, the subject updates failed. تمام. also هنقول message equals to let's see, it's append and equals to with the PR tag, and it's concatenated with MySQL. Yes, errors underscore errors. Yes, it's error with open and ending parentheses. تمام. so also to the errors of the form, so the error occurs, so we'll say message, yes, that equals to there, where, okay, concatenated with count, yes, the error, yes, and also concatenated with errors in the field. Okay, so
يبقى هو كده هيعمل ايه لو احنا عندنا error في الفورم؟ فهيقول لنا in there were number of the errors and errors in the field. يلا نشيك الكلام دون. الناس هتروح على save الأول الكلام دون control S and then go to the browser. نروح على البراوزر ده تشيك الكلام دون. let's say مثلا احنا في about widget corp وفي السبجكت نيم هنشيل about widget corp كلها وندوس edit subject. تمام. هيبقى في there were one errors in the field. So there were one errors in the field. طيب let's say ان انا عندي many fields. let's say ان عندي 50 fields. صعب يعني هعرف منين which one were the error، انهي واحد اللي كان فيه الايرور. فانا هعمل يعني condition كده او option صغير ده اللي هنعمله عشان يطلع لي ويقول لي انا الايرور بتاعي كان فين. طبعا هو في كذا طريقة بس احنا هنقول الاسهل منها. so now هنعمل ايه؟ هنروح بعد المسج بتاعتنا كده، نهاية المسج بتاعتنا هنا كده هنperform our action. هنعمل ايه؟ نقول PHP. okay, let's make a note. yes, the output. yes, the output list of the fields that had errors. okay, ازاي؟ هنقول if not empty. it's not empty. it's not empty the error. so echo first with PR tag, first with paragraph and give it class. yes, and the class equals to the errors. تمام. so we need to escape. let's first okay, تمام. and then echo please review the following fields and PR tag. okay, PR tag and then close it. and then for each, yes, for each errors has error. That's error. display it and display نقول echo the error طبعا but with okay and it calculated with error and
also calculated with the end of the with BR tag. BR tag. Okay, and then semicolons, and then here unecho the end of the paragraph tag. Okay, so do we miss anything? حاجة احنا نسينا بتهيألي. end of the PHP طبعا. yes end of the PHP. so كده بقى هنروح على البراوزر بتاعنا، بعدين reload the page لو نسيف الكلام دون reload the page and then about widget core هنشيل about widget core and then edit subject and yes now they pass the message that it says ان احنا عندنا please review the following fields والfields هي مثلا menu name. تمام، يبقى احنا كده عندنا المسج دي طريقة سهلة وبسيطة ان احنا نعمل list of the fields that had errors. طبعا في many sophisticated يعني طرق تانية ممكن نعمل بيها الكلام ده، لكن دي أسهل طريقة. لحد هنا نكون خلصنا المحاضرة بتاعتنا. شكرا لكل الناس اللي حضرت المحاضرة أو لكل الناس اللي بتسمع المحاضرة. شكرا جزيلا، يا رب نكون فدنا الناس. وإن شاء الله يعني ننتظر في المحاضرة اللي جاية إن شاء الله. احنا يعتبر خلاص احنا كده قربنا على نهاية الكورس، يعني تقريبا فاضل كمان 5 أو 6 محاضرات إن شاء الله. فياريت لو الناس تركز معانا عشان أهم محاضرات هي المحاضرات النهائية. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.